السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع حضراتكم جابر صبري، أخصائي التحاليل الطبية، ونبدأ بالحلقة رقم 1 من حلقات أمراض الشتاء. هنتكلم النهاردة عن دور البرد والإنفلونزا. يا ترى إيه الفرق بينهم؟ يا ترى أي حد ممكن يقول لك أنا عندي برد، أنا عندي إنفلونزا. طب إيه الفرق بينهم؟ نعرف أعراض دور البرد وأعراض الإنفلونزا. تابع معايا. اولا دور البرد العادي، وده بيجي لاغلب الناس بتكون اعراضه بسيطه، من اهمها احتقان وسيلان في الانف، التهاب في الحلق، سعال خفيف، صداع خفيف. في اغلب الحالات لا يحدث ارتفاع لدرجه الحراره، وتستمر هذه الاعراض فتره بسيطه من 3 الى 7 ايام، وبيكون الاعراض بصفه عامه مش شديده وقويه زي الانفلونزا. وممكن ان الشخص يتابع شغله ويتابع مهام حياته عادي جدا، لان دور البرد اعراضه بسيطه. اما الانفلونزا فده مرض فيروسي بيتم انتقاله من شخص لشخص عن طريق السعال والرشح، وده عن طريق انتقال فيروس الانفلونزا من شخص مصاب الى شخص سليم. حتى اعراض الانفلونزا اعلى واعنف من اعراض دور البرد العادي. وبنلاحظ على مريض اللي عنده انفلونزا ارتفاع في درجه الحراره، ده رقم واحد، تكسير وتعب في الجسم وتعب في مفاصل الجسم، تعب وارهاق عام، سعال او كحه شديده، وفي الغالب بتكون كحه جافه، قد يكون مصحوب بالغثيان، الميل للترجيع او حتى الترجيع، وخصوصا عند الاطفال. كل هذه الاعراض هي اعراض الانفلونزا، وبتكون حاده وشديده، وقد تستمر من اسبوع الى اسبوعين. وعلشان نفرق بين دور البرد والانفلونزا بنعمل بعض التحاليل. تحليل مهم جدا بس غالي شويه، تحليل PCR، وده بيكشف عن الاجسام المضاده بتاعه فيروس الانفلونزا. التحليل الثاني وهو سهل وبسيط ومتاح للجميع، عباره عن CBC، صورة دم كاملة، ونبص على كرات الدم البيضاء، هنلاحظ فيها ارتفاع طفيف نتيجة ايه؟ مقاومة فيروس الانفلونزا. بكده نقدر نفرق بين دور البرد العادي والانفلونزا. ولو حضرتك وصلت للنقطة دي في الفيديو أكيد استفدت ولو حاجة بسيطة عشان تعرف تفرق بين دور البرد والانفلونزا. فأعتقد إن أنا أستاهل إن حضرتك تشترك في القناة وتتابع الفيديو، وممكن تشيره لحد غيرك، على اساس ان احنا بنتكلم كلام عامي وكلام عادي ممكن اي حد يفهمه. وشيرك للفيديو ده ممكن يكون سبب فيه ان حد يعرف الفرق بين ده وبين ده، فتساب على ذلك وانا اساب على ذلك. مع التمنيات للجميع بدوام الصحة والعافية والسلام. سلام عليكم.